مساء الورد والعافية عليكم بنات. اليوم وجيناكم بعرض، وهالعرض كلش حلو. وصلتنا ربطات بالوان وخامات مختلفة. اول ربطه اللي انا لابسه، وهذا العرض هو عرض الهدايا لكم، لان متفاعلين ويانا وانتم زبائننا واحنا نحبكم وتحبونا، فانتظروني ابدل لكم الربطات وتشوفوها. ابقوا وياي. بنات، عرض الربطات عرض محدود، يعني كل ما توصين عباية توصل لك وياها ربطه، وهالمرة الذوق علينا، احنا ندز لك الربطه من ذوقنا، وان شاء الله تنال اعجابكم. شوفوا لي هذه الربطه اللي انا لابستها، خامتها جميلة ولونها جميل، وهذه النقشه اللي بيها بالنهاية كلش حلوه. وشوفوا لي ذول الربطات، يعني راح توصين عباية وتوصل لك ربطه هديه. رجعت لكم بنات ويا عرض الهدايا مال الربطات اللي وصلتنا. شوفوا لي هالالوان ايش قد حلوة، طبعا بخامات مختلفة والوان متعددة وجماليه خاصه. هذه الربطه ما تتزحلق ابدا وتكون ثابته، يعني حتى اذا خليتي دنبوس واحد هي ربطه تكون قاعدة باللبس. شوفوها ايش قد حلوه، وانتظروني اشوفكم الربطات الباقيات. عرضت لكم مجموعة من الربطات، وهذا العرض لفترة محدوده. كل ما عليك انه توصين عباية توصل لك وياها ربطه، وخلي في بالك الربطه من اختيارنا وذوقنا احنا، توصل لك جاهزه. ومقدما ملبوس الهنا والعافية يا احلى زبونه ل brand عباية ستايل.